مساء الخير عليكم جميعا. دلوقتي هنبدأ في شرح شابتر 3 بعنوان Adjusting the Accounts. طيب، ايه اللي احنا هناخده في الشابتر ده؟ ايه الأوبجيكتيف اللي المفروض نطلع بيها؟ أول حاجة Explain the time period assumption. هنشرح يعني ايه time period assumption اللي هي الفرضيات بتاعة التايم أو الوقت. تاني حاجة Explain the accrual basis of accounting. هنشرح برضو يعني ايه accrual basis of account. Number 3 explain the reasons for adjusting entries. هنعرف بقى وهنعرف ايه الأسباب اللي بتخلينا نعمل adjusting entries. Number 4 identify the major types of adjusting entries. هنعرف برضو ال types أو الأنواع الأساسية من ال adjusting entries. رقم 5 prepare adjusting entries for the deferral. هنعمل ال adjusting entries لل deferrals. و6 هنعمل الكلام ده برضو للأكروالز. هنعرف يعني إيه الفرق ما بين ال deferrals برضو والأكروالز. آخر حاجة 7 describe the nature and purpose of adjusted trial balance. هنفهم بقى أو هنوضح إيه الطبيعة أو البيربس الهدف من الادجستد ترايل بالانس. طيب، نسمي الله كده ونبدأ بأول حاجة الادجستنج ذا اكونت. عندنا 3 حاجات. أول حاجة التايم ايشوز، المسائل بتاعة التايم والوقت. تاني حاجة the basics of adjusting entries. تالت حاجة the adjusted trial balance and financial statement. طيب، ايه اللي في التايم ايشوز؟ اول حاجه في التايم ايشوز اللي هي time period assumption. هنعرف ايه الفرضيه بتاعه التايم period assumption. تاني حاجه الفيزيكال and calendar years. هنعرف الفرق برضو ما بين الفيزيكال والكالندر. تالت حاجه الاكروال والكاش بيزس accounting. هنفهم برضو ايه الفرق ما بين الأكروال أكاونتنج والكاش بيسس. رقم 4 في التايم ايشوينج recognize revenue and expense. هنعرف امتى نعمل recognizing أو اعتراف بالإيرادات والإكسبنسز المصروفات. بالنسبة بقى للبيزكس of adjusting entries، أول حاجة هنفهم إيه الفرق أو نعرف إيه أنواع types of adjusting entries. adjusting entries for deferrals والadjusting entries for accrual. قلنا هنعرف برضو إيه الفرق ما بينهم. واخر حاجة هنعمل summary للجورنال ونعمل لهم posting للليدجر. في الadjusted trial balance والfinancial statement هنعمل preparing للadjusted trial balance وpreparing للfinancial statement. طيب، اول حاجة التايم ايشوينج. التايم ايشوينج الديفينيشن بتاعها او التعريف هو accounts المحاسبين divided the economic life of a business into artificial time periods. طيب، يعني ايه الكلام ده؟ اول حاجه بيقول لي الاكونتس اللي هم المحاسبين divide بيقسموا الايكونوميك لايف الفتره الاقتصاديه of a business لاي business او مشروع into artificial time periods اوقات محدده اللي بنسميها احنا time period assumption. ممكن تكون generally months, a quarter or a year. يعني ممكن تكون الفترة الاقتصادية أو المحاسبية دي شهر أو ربع سنة اللي هي 3 شهور أو سنة كاملة. إيه بقى الفرق ما بين الفيزيكال والكالندر يير؟ طيب، ببساطة كده الفيزيكال يير هي سنة 12 شهر برضه، ولكن مش شرط تبدأ بشهر معين. يعني مثلا ممكن نقول من شهر مارس من 3 تنتهي السنة الجاية برضو مع بداية 3 أو نهاية شهر 2. تمام؟ أما الكالندر يير فهي لازم تبتدي مع بداية السنة في 1/1 وتنتهي 31/12. ده الفرق الرئيسي ما بين الفيزيكال يير والكالندر يير. بيقول لي برضو also known كمان بتسمى the period
the periodicity assumption اللي هي ال time shrink. طيب ده كان سؤال على ال time period assumption status test. ده التعريف بتاعها: the economic life of a business can be divided into artificial time periods. طيب ايه بقى الفرق ما بين الاكريوال والكاش بيزس اكاونتنج؟ طيب واحده واحده، هنبدا الاول بالاكريوال بيزس اكاونتنج. ايه بقى مفهوم الاكريوال ده، او بالعربي اللي هو اساس الاستحقاق المحاسبي؟ بيقول لي فيه transactions recorded in the periods in which the events occur. يعني أهم حاجة من بعد كلمة in which the events اللي هي الأحداث occur already حصلت، يبقى ال transaction بنعمل لها recorded، بنسجلها in the periods في الفترات اللي بتحصل فيها ال transactions دي. بمعنى بيقول لي revenue are recognized when earned rather than when cash is received. طيب واحدة واحدة، احنا دلوقتي هنتكلم على الريفينيوز أو الأرباح. بيقول لي are recognized، بعترف بيها امتى؟ نركز when earned، لما أنا already بعمل الخدمة دي. حد جاي مثلا، أنا مكتب ترجمة أو بعمل أبحاث أو أيا كان، فأنا بعترف الريفينيوز ديت لما انا اخلص الخدمه اللي انا بعملها او السيرفيس اللي انا بعملها، rather than بغض النظر when cash is received، بغض النظر انا استلفت، انا اخدت منه فلوس ولا لا. تمام؟ ده مبدأ الاكرو. expenses are recognized when incurred rather than when paid. برضو الاكسبنسز نفس النظام، لما تحصل when incurred، لما already بتحصل انا اعترف بيها are recognized rather than when paid، يعني بغض النظر عن ان هي دفعت او لا. بمعنى ان مثلا انا فاتح شركه وجاء عليا مصاريف مثلا كهرباء بمبلغ 1000 جنيه، انا ما دفعتش ال 1000 جنيه بس معايا الفاتوره بتاعته، او المحصل جاب لي قال لي الفاتوره عليك 1000 جنيه، دفعت او ما دفعتش، انا طبقا لمبدا الاكريوال بيزنس اكاونتنج انا لازم اعترف بيها كاكسبنس. تمام؟ على عكس بقى الكلام ده الكاش بيزس اكاونتنج، نفس الكلام اللي احنا قلناه ولكن العكس. لو هنبتدي مثلا بالريفنز، revenues are recognized when cash is received. انا ما بعترفش بالارباح الا لما استلم في ايديا فلوس، بغض النظر حتى عن اذا كنت انا عملت الخدمه دي او لا. يعني مثلا ممكن حد يديني فلوس كعربون مثلا، فطبقا للمبدأ ده انا بعترف بالريفينوز او بالفلوس اللي انا اخدتها دي، الكاش ده كريفينيوز. تمام؟ expenses are recognized when cash is paid. برضو طبقا لمبدأ الكاش بيزنس اكاونتنج انا بعترف بالاكسبنسز بس لما ادفعها، بغض النظر عن اي حاجه تانية، عن ان هي حصلت او لا. اخر حاجه بيقول لي cash basis accounting is not accordance with generally accepted accounting principles، هي اختصار الجاب. يعني النظام بقى الاخير ده اللي هو الكاش بيزنس اكاونتنج ده غير معترف به طبقا لنظام الجاب او الجنرالي accepted accounting principles، اللي هي المبادئ المحاسبيه المعترف بها. لان ببساطه ما ينفعش ان انا مثلا في خدمه انا ما عملتهاش اوريدي واعترف ان ده ارباح، فالمبدأ ده يعني شوية فيه لخبطة. طيب النقطة اللي بعد كده recognizing revenues and expenses طبقا لمبدأ الريفينيو recognition principle. في إيه؟ بيقول لي الكامبانيز أو الشركات recognize revenue، بتعترف بالأرباح in the accounting period، في الفترات المحاسبية. مهم بقى جدا دي in which it is earned، لما هي already بتحصل أو إن أنا already عملت الخدمة دي. in service enterprise، في المنشآت اللي بتقدم خدمات revenue is considered to be earned at the time service is performed. أول ما أنا أعمل الخدمة ديت لصاحبها ساعتها أعترف بالrevenues. طالما أنا لسه doesn't perform the service أنا ما أقدرش دلوقتي كده إن أنا أعترف بيها كrevenue. مبدأ تاني اللي هو matching principle.
matching principles ده في ايه؟ ببساطة بيقول لي match expenses with revenue and period when companies make efforts to generate those revenue. يعني ايه؟ يعني انا بقارن الريفينيوز بالاكسبنسز ببساطة، بعمل ماتشنج او ماتش اكسبنسز للمصروفات بتاعتي مع الارباح. اي ارباح بتجيلي قبل ما بطلع منها اي حاجه بشوف الاكسبنسز او المصروفات اللي عليا in which او in the period في الفتره when companies لما او الكمباني الشركه makes effort تعمل جهد كبير to generate those revenues ان هي تحقق الارباح دي. let the expense follow the revenue، يعني دايما خلي الاكسبنس او المصاريف تتبع الريفينيو. ده ببساطه مبدأ الماتشن برنسبل. دي برضو رسمة بتوضح لنا التايم ايشوينج. بيقول لي في التايم ايشوينج احنا هنا فوق economic life of business can be divided into artificial time periods. ده تعريف ال time period assumption، إن الفترة الاقتصادية بتاعت البيزنس أو المشروع can be divided، إن إحنا ممكن نقسمها لفترات محددة. لو دخلنا كده السهم ده عند ال revenue recognition principle برضو بيعرف لي recognize revenue in the accounting period، مهمة دي، in which it is earned لما already أنا بعملها. برضو matching principle match expense with revenue in period when the company makes effort to generate those revenue. الاتنين بتوع المبدئين بتوع revenue recognition principle والmatching principle. الاتنين دول يعني in accordance with generally accepted accounting principle. الاتنين بيتوافقوا مع مبدأ الجاب. طب ايه الحاجة اللي ما كانتش ماشية مع الجاب؟ اللي هي الكاش بيزس اكاونتنج، المهمة دي. طيب بعد كده adjust the basis او the basics، الاساسيات بتاعة adjusted entries. اول حاجة بيقول لي adjust an entry make it possible to report correct amount on the balance sheet and on the income statement. طيب واحدة واحدة. الادجستنج انتريز ديت اللي انا بعملها make it possible، بتخلي من الممكن to report ان انا اسجل correct amount، هي كميات صحيحة في ايه بقى؟ on the balance sheet، في البالانس شيت وفي الانكم statement. A company must make adjusting entries every time it prepares financial statement. يعني الشركة لازم تعمل الادجستنج انتري كل فترة هي لما تيجي تعمل الفاينانشال ستيتمنت او القوائم الماليه. نزلنا برضو في the basics of adjusting entries. اول حاجه الريفينيو recorded in the period in which they are earned، مهمه. expenses برضو زي ما قلنا recognized in the period in which they are incurred. طيب حلو. adjusting entries needed to ensure that revenue recognition and matching principles. مهم جدا ان احنا نبقى عارفين ان الادجستنج انتري بتاكد على المبدئين بتوع الريفينيو ريكوجنيشن، امتى بعترف بالايرادات وامتى، والمبدا بتاع الماتشنج برنسبلز اللي هو انا بقارن الريفينيو مع الاكسبنسز. طيب حلو. برضه ده سؤال. هنشوف بقى ايه الفرق ما بين التايبس اوف adjusting entries او الديفرنس والاكروالز. طيب في الديفرنس عندنا prepaid expense و unearned revenue. طيب واحده واحده. prepaid expense اللي هي المصاريف اللي انا بدفعها مقدما، يعني انا بدفع مصاريف مثلا لتامين او اي حاجه، انا بدفع الفلوس الاول ولسه الخدمه هاخدها. تمام. طيب نقرا التعريف بتاعها. expenses paid، مصاريف بتدفع in cash، نقديا، and recorded as asset before they are used or consumed. نسجلها كassets أو يعني كأصول لينا before they are used or consumed، قبل ما expenses دي يحصل لها using استخدام أو consume استهلاك. نفس الفكرة في ال unearned revenue.
unearned revenue من اسمها كده، هي ارباح لسه انا ما حصلتش عليها، بمعنى فلوس انا خدتها لكن لسه الخدمه ما عملتهاش. التعريف بتاعها برضو revenues received in cash and recorded as liabilities before they are earned. يعني فلوس revenues أرباح أنا استلمتها in cash كنقدية and recorded سجلتها as a liabilities لأن هي already دلوقتي التزام عليا، أنا لسه ما عملتش الخدمة دي، أنا معايا فلوس ولسه ما بقتش عندي revenue أقدر أعترف بيه. طيب ده بالنسبه للديفرنس، يعني الديفرنس انا معايا فلوس او دفعت فلوس مقدما قبل ما اعمل يوزنج او كونسيومنج للاكسبنس اللي انا دفعته ده، والريفينيوز انا خدت فلوس قبل ما اخد الخدمه بتاعتي او قبل ما اعمل الخدمه بتاعتي. طيب accruals بقى ده العكس ليه. الاكرود ريفينيو انا اوريدي عملت الخدمه ولكن لسه ما خدتش فلوس. revenue earned انا already عملت الخدمه but not yet received in cash or recorded، لكن لسه ما خدتش الفلوس بتاعتها ككاش. برضو نفس الفكره في الاكرود expense، الاكسبنسز حصلت بس انا not yet paid in cash or recorded، لسه انا ما دفعتهاش. طيب ده برضو شكل الترايل بالانس، خلي بالنا ان الجانب بتاع الديبت لازم يكوال الجانب بتاع الكريدت. طيب adjusting entries for prepaid expense، هناخد بقى كل واحدة من الأربعة اللي اتكلمنا عنها بشوية من التفاصيل. بيديني التعريف بتاعها payment of cash that is recorded as an asset before service or benefit could be recorded in the future. يعني أنا بدفع الفلوس that is recorded بتتسجل as an asset كأصول because ليه بقى service or benefit would be received in the future، الخدمة أو الفايدة اللي هتعود عليا من الفلوس اللي أنا دفعتها دي لسه in the future في المستقبل. موضحها لي برضو بالشكل ده cash payment أنا دفعت الفلوس قبل before expenses recorded قبل ما أسجل expense. payments often occur in regard to، الحاجات دي بقى بتحصل إمتى؟ في الانشورنس اللي هو التأمين، أنا بدفع الأول مثلا بوليس التأمين دي قبل ما اخد اي خدمه، بدفع الفلوس الاول. برضو السبلايز اللي هي المواد اللي جايه لي او كده الشركه، برضو ممكن ادفع فلوسها قبل ما الشحنه تجيلي. الادفرتايزنج برضو بدفع فلوس الاعلانات. برضو الرنت في اماكن انت بتدفع برضو في الاول فلوس. maintenance on equipment اللي هو تصليح الالات، برضو ممكن تدفع الاول قبل ما الاله بتاعتك تتصلح. والفيكسد اسيت ديبريشيشن دي هنتكلم فيها لوحدها. نزلنا برضو في البريبيد expenses، يقول لي فيها costs that expire either with the passage of time or through use، يعني أنا بتحمل الكوستس أو الفلوس دي مع the passage of مع مرور الوقت أو الاستخدام. adjusting entries 1 2، أول حاجة بقى الغرض منها to record the expense that is applied to the current account period and to show the unexpired costs in the asset accounts. طيب بالراحة كده، adjusting interest ديت بتعمل أول حاجة to record the expense عشان أسجل بقى الإكسبنس اللي حصلت في الفترة دي. يعني أنا دفعت مثلا 1000 جنيه لمدة سنة، هشوف بقى لو عدى مثلا شهرين هعمل adjusting entries عشان أعمل recording أو أسجل الشهر اللي استهلكته ده. تاني حاجة عشان أوضح the unexpired costs in the asset accounts، أوضح بقى الجزء الباقي ال 11 شهر اللي أنا لسه ما استخدمتهمش، هتوضح بالأمثلة. adjusting entries for prepaid expense، أول حاجة الأسيتس بتقل، لأن إحنا قلنا مثلا إحنا كنا دافعين 1000 استهلكنا شهر، فال1000 ده لازم يقل، تمام، يقل بمبلغ بقيمة الشهر اللي احنا استخدمناه ده، والاكسبنس هتزيد لان خلاص بدأنا نعترف بيها كاكسبنس. لو نلاحظ كده increase debits on an expense، الاكسبنس هتزيد
account and decrease الاسيت بقى لما الاسيت تقل فالكريدت تحصل لها هي اللي هتزيد. تمام. طيب نشوف المثال ده. for example insurance على التأمين. on January 1st Phonics Consulting paid $12,000 for 12 months of insurance coverage. Shows a journal entry to record the payment on Jan 1st. طيب بيقول لي في أول يناير فونكس كونسلتنج paid شركة اسمها فونكس دفعت $12,000 لمدة 12 شهر كإنشورنس كفر كتأمين. بيقول لك بقى ايه show the journal entry وري لي بقى الجورنال انتري عشان تسجل الدفعات. طيب بالراحه كده. مش الشركه دي دفعت فلوس ال 12000 فطبيعي ان الكاش هيقل. فلو نلاحظ الكاش جه في جانب الكريدت وهنعترف بالبريبايد انشورنس كلها بال 12000 لان احنا لسه في جان فيرست تبقى بريبايد انشورنس برضو بال 12000 كاسيتس. تمام. ده الجانب بتاع البريبايد انشورنس وده الجانب بتاع الكاش. طيب هندخل بقى الحته بتاعت الادجستنج انتريز. انا عمال بقى لي ساعه بقول ادجستنج انتريز ادجستنج انتريز دي بقى الفكره من الشابتر كله. لو قرينا نفس المساله هيها ولكن هنا زود shows adjusting entry to required at Jan 31. عدى شهر جان 31 يعني خلص شهر يناير كده خلص. طيب هنعرف نعمل بقى الترانزاكشنز دي ازاي. هو عايز يوضح ايه اللي حصل. اول حاجه الاكسبنس هتزيد. طب ليه الاكسبنس هتزيد؟ لان خلاص انا كنت دافع مثلا ال 12000 دول لمده سنه، عدى منهم شهر فانا اوريدي استهلكت الشهر الاول ده. هم 12000 في 12 شهر فهقسم ال 12000 على ال 12 هيدي لي 1000. يبقى الانشورنس اكسبنس هتزيد بال 1000 والبريبيد انشورنس هتقل برضو بال 1000. البريبيد انشورنس كانت ديبت تقل بال 1000 تبقى كريدت. تمام. زي ما هو عامل كده ده الليجر اكاونت. طيب نتكلم بقى شويه على الديبريشيشن. ده احنا ما زلنا برضو في البريبيد اكسبنس ولكن الديبريشيشن هنعامله معامله خاصه. طيب بيقول لي buildings المباني equipment and vehicle long lived assets are recorded as assets rather than an expense in the year acquired. يعني المباني المعدات and vehicles والمركبات او الحاجات يعني اللونج ليفد اسيتس بنعمل لها حاجه اسمها depreciation are recorded بتتسجل على انها assets rather than بغض النظر عن الاكسبنس او المصاريف in the year acquired. طيب companies الشركات report a portion of the cost of a long-lived assets as expense depreciation during the matching period on the asset useful life طبقا لمبدأ الماتشن برنسبل. طيب واحدة واحدة. الكومبانيز الشركات ديت بتسجل جزء من الكوست التكلفة من اللونج لايف اسيتس دي كايه بقى؟ as an expense بين قوسين depreciation الإهلاك بتاع الأصول طويلة الأجل during each period in the asset useful life. أي equipment أو كده بيكون ليها عمر افتراضي اللي هو ال useful life. For example مثلا احنا جايبين آلة العمر الافتراضي بتاعها مثلا 5 سنين، الآلة دي مثلا ب 10000 يبقى كل سنة خلاص بتقل قيمتها ب 10 على 5 تبقى 2. كل سنة القيمة بتاعتها بتقل ب 2000. ال 2000 دي بقى اللي احنا بنعتبرها الديبريشيشن او الاهلاك. ده طبقا برضو لمبدا الماتشنج برنسبلز اللي انا بشوف دايما الاكسبنس مع الريفينيو. طيب توضح بمثال. on Jan 1st برضو فونكس كونسلتنج بيد دفعت 24000 او $24,000 for equipment that has estimated useful life for 20 years. Should the journal entry to record the purchase of equipment on Jan 1st. يعني الشركة دي دفعت 24000
في for equipment لآلة معينة أو لمعدة that has estimated useful life والعمر الافتراضي بتاعها 20 سنة. أول جورنال اللي عندي بيقول لي show the journal entry to record the purchase عشان يعني تسجل عملية الشراء دي. طيب هم دفعوا ال 24000 خلاص، الكاش هيقل بال 24000 يبقى كريدت، والايكويبمنت كاسيتس هتزيد في الجانب الديبت بال 24000. جورنال بسيط ما فيهوش اي حاجه، خلاص يبقى الايكويبمنت زادت والكاش قل. الفكره بقى في الادجستنج انتريز. بعد ما سجلنا اول ترانزاكشن، الادجستنج انتري بقى بيقول لي show the adjusting journal entry required at Jan 1st. هو عايز بقى يحسب depreciation للآلة ديت في ظرف شهر. طيب دي نحسبها ازاي؟ احنا عشان نحسبها كسنه هنقسمها على 4 على 20. هم دفعوا 24000 لمده 20 سنه، فهنقسم ال 24000 على 20 ونقسم تاني على 12 عشان نطلع الشهر الواحد هيطلع ب $100. طيب خلاص، هنقول من depreciation expense ل accumulated depreciation. دايما من depreciation expense ل accumulated depreciation. accumulated depreciation ده حساب زي بنسميه contra account او حساب معاكس لل depreciation expense. خلاص الاكسبنس زادت ب 100 والاccumulated depreciation زادت برضه ب 100. هنقول من depreciation expense ب 100 ل accumulated depreciation. depreciation statement presentation في البالانس شيت بقى بيقول لي ايه؟ accumulated depreciation is a contra asset account، حساب مقابل للأسيتس أو للإكويبمنت. بيظهر just after the account is offsets equipment on the balance sheet. بيظهر ازاي في البالانس شيت؟ الإكويبمنت كان ب 24000 في جان 31 قل بال 100 فهيكون ب 23900. Hope it's useful for you today. Thank you and goodbye.